شاء الله ديما راجا مربوحه ان شاء الله، 2-0 ديما راجا ان شاء الله. ديما راجا الله على للدرجة ان شاء الله ديما راجا اخويا. بغينا نعايروهم حنا، لا زعما لا، نعايروهم. كاع ما نعايروهم حنا. والله ما على بالناش. ما على بالناش بهم. ديما راجا. حنا جينا من تطوان، جينا نشجعوا الرجا، هادشي اللي كاين. جيت من تادله ان شاء الله ومربوحه، ديما رجا. الله يعلي الدرجة. 3-0 ان شاء الله. اليوم ان شاء الله 2-0 غادي نربحوا بركان ان شاء الله، وديما راجا وديما راجا. ما غاديش نصيفوا بكري حنايا، حنا ما صيفناش، حنا غنديو الكويس ديالنا عاد باش غادي نمشيو نتبحروا. ديما راجا. انا كمشجع رجاوي كنتاسف لحاجة وحده، على التذاكر اللي ما كاينينش. هانتوما كما كتشاهدوا الجماهير هما غاديين جايين غادي جايين، كيصدروا فينا سير هاد الباب محلول، سير هاد الباب محلول، ما كاينينش التذاكر. وغنتفرجوا في فريق الرجاء البيضاوي وغتربح الرجاء البيضاوي على قبل هاد العذاب اللي ضربنا كامل. وان شاء الله نتمنى من الله اللاعبين يفرحونا باش ما نضربوش الطريق اللي ضربنا كامل على الخوا وتكون مربوحه، وكنتاسفوا للتذاكر اللي ما كاينينش. المهم السلام عليكم وديما راجع، فهمتي؟ ديما راجع والله يعلي الدراجة. ياك عرفتي منين جاي انا؟ دابا جاي من 16، خاسر فلوس، فلوس بزاف، فهمتي؟ المهم بلاتي بلاتي، ال concept اسكت اسكت، ال concept ديال هادشي كامل ياك هي ديما راجا. واش عايش فكره؟ بغينا الراجا تربح، بغينا نديو معانا دوك الودادين نصيفوا بكري، حنا ما غنصيفوش بكري، باقي عندنا هاد الماتش، غنهزوا الكاس، فهمتي؟ وغنديو معاهم الكازا وما الاهلي دات لهم لا، الاهلي دات لهم الكاس من كازا، حنا عمر وقع علينا في شي finale بحال ما هكا. تقدر تقصينا قبل من ال finale باش بدي الكاس من كازا، راه impossible هادي. ودادي فهمني.